مساء الخير عليكم. بزاف الناس دابا كيسولوني شنو وقع لك اليوم في الماتش مع الحكم الكزاز، شنو وقع لك. انا غادي نعاود لكم كل شيء. اليوم في الماتش فاش يلاه بدا الماتش، داخله l'équipe، داخل les équipes بجوج ومعاهم les arbitres ومعاهم كان حتى ال commissaire de match. واحد الوقيته كيبان ليا السي الكزاز كيشوف فيا وكيخنزر وكيسب. كنقول واش مع شي حد حدايا؟ كنشوف كيبان لي غير انا بوحدي اللي واقفة بنت وحدايا الزملاء الصحفيين. واحد الوقيته بدا كيعاير فيا، ديال امك غادي نخويك ال terrain، ديال امك. المهم كيسب بحال هكا، سمحوا لي على هذا المعيور. المهم بدا كيعاير فيا بحال هكا، انا كانت choquée، قلت ليه واش معايا؟ صافي بدا زاد كيعاير شوية، قلت ليه ما نهضرش معاك دابا حتى تيسالي الماتش وغادي نهضروا. صافي انا نسيت. داز deuxième mi-temps، مشيت لل côté الاخر باش نصور. كيبان لي هو طالع عاوتاني مع l'équipe وكان معاهم حتى ال commissaire de match. صافي عاوتاني بدا كيعاير. heureusement كنت شاده التليفون في يديا في ال mi-temps الثانية، وانا ندير فيديو. فاش كان جاي عاوتاني بدا كيعاير، وحدايا كانوا الزملاء الصحفيين كاملين، يعني حضروا la scène الاولى وحضروا la scène الثانية، حيت la scène الاولى كيقولوا واقيلا غير فهمتي وقع شي مشكل بيناتهم عادي، زعما يقدر يوقع هاد ولكن فاش عاودها المرة الثانية وكيسب وكيعاير كيقول المسخه وهذا كيعاير بشي الفاظ خايبة، غادي نخويك ال terrain. انا بقيت دايرة فيه بحال هكا ما جاوبتوش. قلت ليه الا كنتي راجل اجي خويني ال terrain، شنو انت زعما كتهدد فيا جوج د المرات، شكون زعما تخويني ال terrain ياك ما ال terrain بسميتك. صافي هضروا من فاش سالا الماتش، هضروا باش يهضروا، هبطوا الزملاء باش يهضروا معاه. بدا كيغوت لا ما تهضروش معايا، شكون نتوما؟ الدراري بغاو غير يعرفوا زعما شنو المشكل، واش كاين شي حاجة اللي غتقدر تصلح، يعني بغاو غير يدخلوا بخيط بيض اشنو واقع. من بعد دخل عنده واحد من الزملاء الصحفيين باش يعرف زعما شنو وقع، شنو المشكل. قال ليه ما عندي معاه حتى شي مشكل، ما كاينش مشكل، ماشي ما عندي معاه، ما كاينش مشكل، الا كتعرف المحكمة تمشي ليها. صافي السيد عرف انه ماشي ديال الحوار، قال لي ماشي مشكل وخرج بحالاته. صافي ما السيد ما بغاش انه يقول زعما شنو المشكل اللي واقع حتى تتسبب انه يسبني. لا حول ولا قوة الا بالله. انا هادشي ما غاداش نسكت عليه، وكيف قلتي محكمة بيناتنا.